بونجور. اليوم حابة أقدم لكم وصفة كتير هينة وسهلة، هي اللوبيا بلحمة. بس قبل ما نبلش بتطبيق الوصفة بتمنى الكل يشتركوا معي بالقناة ويعملوا لايك وشير الفيديو. ميرسي. لنعمل هالطبخة بحاجة للوبيا خضراء. أنا جبت اللوبيا طازة، نقيتها وغسلتها. أنا هون عندي الكمية هي كيلو و300 جرام. وللكيلو و300 جرام بعوز بصلتين حجم وسط. انا كمان البصل فرمته وحضرته. كمان بحاجه لعوده قرفه لان رح اعملها بلحمه. وهون عندي الثوم، كمان الثوم قطعته. اللوبيا بلحمه بيلبق لها كثير الثوم، يعني اذا الواحد بحب يحط راس ثوم مثلا 10 حصوص ثوم بيلبق لها اللوبيا. انا هون حاطه 8 حصوص ثوم وفرمتهم. كمان البهارات انا حطيت الملح والقرفة الناعم والسبع بهارات. كمان كمية الملح مثل ما هو الانسان بحب الملح بالطبخ، بس انا هون حاطة نص ملعقة كبيرة، والقرفة حاطة نص ملعقة صغيرة، والسبع بهارات ملعقة صغيرة 7 بهارات. كمان انا هون حاطة رب البندورة، ملعقة كبيرة رب البندورة. هلا اللحمه انا حاطه نوعين لحمه، حاطه نوع لحمه ناعمه وحاطه لحمه شقف. انا مقطعتها شقف صغير كتير كتير لحتى لي اشعكن انه الواحد باللوبيا بلحمه في يستعمل نوعين اللحمه، في يستعملها ناعم او في يستعملها بشقف. كميه اللحمه انا هون عندي اياها هي 600 جرام. وكمان هون عندي 3 روس بندوره، انا طحنتهم روس البندوره وجهزتهم لسهل علي. طلعوا لي كبيتين عصير بندوره. مع اللوبيا بلحمه بيلبق لها الرز حد منها، فينا نقدم مع اللوبيا بلحمه رز. انا هون عندي كبايه وحده رز، وهلا بس اطبخها بطنجره لوحدها بقشعكن عليها. وهلا بدنا نبلش بتطبيق الطبخه. اول شي ولعت النار تحت الطنجره على الوسط، وهلا بدي احط الزيت. انا نسيت اشعكن عن الزيت. في الواحد يحط سمنه اذا بحب الاكل دسمه. انا بفضل الزيت شوي خفيف دسمتها. هون عندي مقدار 3 ملاقع، هي ربع كوب بس انا ما عبيته كله، معبيه نصه، يعني مقدار 3 ملاقع كبار زيت نباتي، مش خلطته بزيت الزيتون، زيت نباتي على الحل. هلا اللي بحبها دسمه في يحط سمنه. وهلا من بعد ما حسيت انه حمي شوي الزيت عندي وسخنت الطنجره اكيد، رح نيزل البصل اول شي وجرب دبل البصل قبل ما سقط الثوم واللحمه. اوكي هلا بنطر عليه شوي صغيره، برجع بسقط الثوم على البصله. هلا بس حسيت انه عندي شوي البصله دبلت مثل ما شايفينها، بسقط الثوم عليها. هلا بنطر كمان الثوم والبصل ليدبل اكثر، برجع بسقط اللحمه عليهم. هلا بدي اشوف اذا البصله عندي دبلت بعد ما كان لها 3 دقايق. مثل ما شايفين البصله عطت على لون شوي اشقر. هلا رح ننزل اللحمه. وانا النار تحت الطنجره حطيتها على الوسط. هلا فوق اللحمه دغري انا بحب نيزل الملح مع البهارات تعطيها نكهه طيبه، وكمان عوده القرفه، وبقلبهم. وبجرب بكعب الملعقه قد ما فيي اعمل باللحمه لحتى يستوي قلبها. اوكي وهلا لازم اترك اللحمه تستوي، وبالافضل اذا بغطيها على نار وسط وكل دقيقتين بحركها. هلا من بعد ما صار لها 3 دقايق اللحمه على النار، كان لازم كشفها واحركها لشوف اذا استوت. هلا انا بعد بدي ستويها قبل ما احط الرب بندوره.
بعبدها شي 3 دقايق تانيين كمان. رح ارجع غطيها واتركها لتنشف شوي، وبرجع بحط الرب بندورة عليها. وهلا لنشوف وين صارت اللحمة. اللحمة صارت جاهزة لسقط عليها الرب البندورة قبل ما ننزل اللوبيا. مثل ما شايفين دبلت منيح. الرب البندورة، الرب البندورة منيح تنحط على اللحمة قبل ما ننزل المي يعني، او البندورة المطحون. ليه؟ لانه رب البندورة اذا كان فيها نكهة على حامض، لنفترض لما بنحطها بهالطريقة هيدي قبل ما ننزل السوائل بتروح النكهة، بتصير نكهة الرب البندورة طيبة، لانه شوي بتاخد عليها يعني هب السخن، هب النار. هلا صرت مسقط اللوبيا. لازم نخفف شوي النار على الخفيف حتى اقدر يعني من دون ما اكون كثير مستعجله، باخد وقتي ونازل اللوبيا احلى ما تنكب معي. هلا بحركها. هلا بهالمرحله هيدي لحتى تدبل اللوبيا لازم غطيها واتركها على نار خفيفه. بدي حتى اللوبيا تظهر ميتها. هلا بتركها لتدبل اللوبيا وبرجع لها بعد شي لحاطيها 10 دقايق. وهلا من بعد ما رجعت تركتها 6 دقايق على نار خفيفه. انا قلت لكم 3 بس رجعت زدتهم لان لقيتها بعد اللوبيا قاسيه. رح احركها. هلا بلشت هون اللوبيا تظهر مي تدبل. رح زيد فوق منها البندوره اللي طحنتهم ناعم. هول 3 روس كبار بندوره طحنتهم، عملوا لي كبيتين بندوره، كبيتين عصير بندوره. هلا بحركهم وبرجع بخفف النار على الوسط. هلا بخليها شي ربع ساعة على الوسط وهي مغطية، وبرجع بشوف حسب حبة اللوبيا اذا برجع بحط النار على كتير الخفيف. يعني هلا تركتها على الوسط مشان ربع ساعة. وهلا بهالوقت يلي اللوبيا عم تستوي على النار بدي بلش اعمل الرز. هلا انا عندي كباية رز محضرتها. اول شي بولع الغاز على نار قوية لتسخن عندي الطنجرة بسرعة. هون الرز كباية مغسلتها، غسلتها 3 زوام. بنزل الرز هلا هو اجمالا الرز بنعمله بمي مغليه، بس لا نفترض الواحد بده يعمل رز وما سخن المي ما غليها. هلا انا هون عندي لكل كبايه رز كبايه ونص مي. المي مسقعه انا ما غليتها بعد، وحتى النار حتى الرز على نار قويه. هيدي اول كبايه، وهيدي نص كبايه مي. المي مسقعه مش مغليه. هلا شو بعمل؟ بخلي الطنجرة مكشوفة، ما بحط الغطا، بحط كل شيء وبتركها على نار قوية لتغلي المي بسرعة. هيدي عندي ملعقة صغيرة زيت نباتي، بس ملعقة صغيرة، أكتر من هيك مش عايزة حتى الرز ما يلزق ببعضه. هيدي بنحط الزيت مشان الرز ما يلزق. هلا هون عندي أنا نص ملعقة صغيرة ملح. هلا الملح حسب كل واحد رغبته بالاكل قديش بحط ملح. هلا بحركهم حركه خفيفه احلى ما تتكسر عندي حبه الرز، وبنطر المي لحتى تغلي. انا مثل ما قلت لكم حتى النار مقويتها على الاخر لحتى المي عندي تغلي بسرعه. وهلا بنطرها لتغلي وبرجع بغطي الطنجره، وبس غطي الطنجره بخفف
على الحرارة على درجة كتير خفيفة. وهلا مثل ما شايفين المي عم تغلي على الرز. اول شي بخفف النار، بحطها مثلا انا عندي اللو انه كتير كتير خفيف، لحطها على رقم 1 يعني كمان خفيف. وهلا من بعد ما خففت النار هلا بغطيها، وهلا غطيتها بتركها لتنشف. والرز ما بيسوى نحركه لانه حبة الرز بتتكسر وبصير يلزقوا ببعضهم، ما بيزبط الرز معي. بتركها لتنشف على مهلها وبطفي النار وما بدقرها. هلا انا هون عندي اللوبيا صار لها نص ساعة على النار، وحسيتها انه اللوبيا بعدها بتتحمل غليان يعني، وما بقى عندي مي، صارت منشفه. بزيدها شوي، بده يكون البندوره اللي حطيتها طلعت قليله مش كفو. هون رح زيد كبيتين مي. انا كنت اول شي حاطه بندوره بمقدار كبيتين، رح احط شوي وشوي مي واحركها، شوف اذا بتعوز الكبيتين، لان كمان ما بدي اياها تطجن كتير، يعني ما بدي اياها كتير عامله. رح زيدها بعد نقطة وبرجع بقول لكم قديش اخذت. اخذت بس كباية مي، حطيت لها كباية مي، وهلا بغطيها وبخليها على نار كتير خفيفة لحتى تستوي على مهلها، وبرجع لكم. وهلا رجعت لكم من بعد 20 دقيقة، تركتها للوبيا عم تغلي. انا حاسه انه ما بقى بدها، بس لحتى يكون اكثر متاكده بشيل وحديه لوبيا وبدوقها اذا استوت او اذا بعدها عم تقرش. اللوبيا كتير طيبه، استوت، ما بيسوى تكون اكثر من هيك مطبوخه لانه بتصير مش طيبه بقى. هلا انا رح اطفي النار تحتها واسكبها وبرجع لكم. وهيدي كانت وصفتي لكم لليوم، لوبيا بلحمه مع رز. أكلة كتير طيبة، طبخة كتير طيبة، بتمنى تكون نالت إعجابكم. جربوها وخبروني. ميرسي كتير.